بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الاعراف ہم نے شروع کی ہوئی ہے۔ سورۃ الاعراف کے 5 رکوع ہم نے مکمل کر لیے۔ اب ہم رکوع نمبر 6 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیے اس میں۔ یہاں سے سورۃ الاعراف کا رکوع نمبر 6 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ونادى أصحاب الأعراف أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم رجالا يعرفونهم رجالا يعرفونهم بسيماهم يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون وما كنتم تستكبرون
أهؤلاء الذين أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين قالوا إن الله حرمهما إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا
لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب यहां पे गुन्ने के साथ पढ़ेंगे जिनाहुम बिकिताबिन फस्सलनाहु बिकिताबिन फस्सलनाहु अला इल्मिन هدى ورحمة لقوم يؤمنون هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فهل لنا من شفعاء
فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون وضل عنهم ما كانوا يفترون. सामीन मोहतरम, सूरतुल आराफ का रुकू नंबर 6 मुकम्मल हो गया है। अब हम सूरतुल आराफ का रुकू नंबर 7 इंशाअल्लाहुल अजीज अगले लेक्चर में शुरू करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस रुकू को अच्छे तरीके से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.